سبعيم على رجلينا، أوصلنا الجبال كم بينا، أو فرنسا تسركل علينا. إذن في إطار إحياء ذكرى ما جازر 8 ماي 45 ديوان الثقافة والسياحة تحت إشراف المجلس الشعبي البلدي لبلدية سطيف ينظم مسابقة سعال بوزيد للمسرح الثوري. هذه التظاهرة اللي عرفت مشاركة 9 فرق من مختلف بلديات ولاية سطيف ليتنافسوا على نيل جائزة سعال بوزيد للمسرح الثوري. فيه لجنة تحكيم من مسرحيين محترفين اللي قيموا هذه الأعمال المسرحية. هذه التظاهرة دامت 3 أيام على مستوى مسرح بلدية سطيف، وإن شاء الله سيعلن غدا إن شاء الله على نتائج هذه المسابقة. أنا القائدة زياد سارة من فوج حسين بالكيرد، قدماء الكشافة الإسلامية الجزائرية فوج حسين بالكيرد. كان لي الشرف اليوم أني شاركت في مسرحية بعنوان 8 ماي أنجب الحرائر بقلم الدكتورة والقائدة سليماني ليلى. أشكر جميع الفرق المشاركة لعروضهم الرائعة، كما أشكر ديوان الثقافة والسياحة سطيف. السلام عليكم، معكم فيصل ذواق رئيس لجنة التحكيم للدورة سعال بوزيد للمسرح الثوري. كانت عدة فرق اللي شاركت في هذه الدورة، جمعيات اللي عندها تاريخ في المسرح، وكاين جمعيات مبتدئة مثل فرقة الحياة لقدماء الكشافة اللي عندهم مستوى لا بأس به، ونتمنى لهم يعني التوفيق في المستقبل. ومن بين هذه الفرق اللي شاركوا كاين 3 جوائز اللي تحصلوا عليهم اللي كانوا يعني في المراتب الأولى، من بينهم المرتبة الأولى اللي عادت إلى جمعية أفكار وفنون لمدينة العلمة. الجائزة الثانية كانت للجمعية الثقافية للموسيقى الكلاسيكية لولاية سطيف واسمة عار للمخرج نبيل بن سكة. أما الجائزة الثالثة كانت للجمعية الثقافية غيث عين زال. إذن هذه المسابقة عرفت حضور جمهور يهتم بالمسرح الثوري، وإحنا نعيش ذكرى عزيزة على مدينة سطيف اللي هي ما جازر 8 ماي 45. شفنا حضور تاع الكشافين وكذلك المواطنين والعائلات اللي رافقت أبنائها اللي مروا على خشبة مسرح حسين بالكيرد. إذن كان حضور جماهيري متميز، وكذلك كثير من الفنانين وفنانات بلدية سطيف. هذه اللوحة الجميلة وهذه الصور يزينها العلم الوطني في لوحة جميلة أخرى. وحنا نتمنى ان شاء الله الدوره القادمه تكون يعني كاين عدد كبير من الفرق، ونتمنى يعني لو تكون كاينه هناك التفاته من ديوان ثقافه لبلديه سطيف والمجلس الشعبي لبلديه سطيف اللي هما مشكورين يعني على هذه الفكره. نتمنى تكون فرق من المدارس الابتدائيه ومن المتوسطات والثانويات، حتى يكون يعني كاين هناك نشر او كما نقولوا احنا عمل توعوي خاصه للفئه الصغرى. ونتمنى ان شاء الله الدوره القادمه يكون عدد كبير للمشاركين ونشوفوا ممثلين جدد ان شاء الله على خشبه المسرح. شكرا.